نحن منوفي بوعودنا معلم، لهيك وعده. خلص وعد ما رح اقتلك. بنتك عايشة وهي مع فيلر. شو؟ عم يكذب حتى ما يموت. لك انت ما عندك شرف؟ بحلف لك يمين إنها عايشة، شفتها بعيوني. أخذت نسخة من اللابتوب تبعه. إذا بدك فيني فرجيك إياها. شلون يعني بنتي عايشة؟ أخذها بالسر وقت قصة اسكندر، وغير التقارير الجنائية، وبعدين بعتها برات البلد، حاططها هنيك بالدير. بس ما بعرف بأي دير حاططها، ما بعرف بأي دير. في إلها صور وفيديوهات، ومصورها كل يوم بيومه، وناسخها على اللابتوب.